كأني سكبت الحدائق على راحتي، فأطبقت كفي على الأرجوان الممتد إلى أول باب أعماه القدم. أنت وحدك ترى الأشجار حقائب لهجرتنا الصغيرة، تشعل أرضي همسات غريبة، وتشعل المعجزات بيتا لأسمائنا الأولى. يغزل لنا الضباب في لغة تأخذنا نائمين إلى ليل أقل. تلون الأبجدية بشموس منسكبة من عينيك، وتقترف لغة العشاق. تعلو خفيفا إلى السماء التي أورثتك جزة المجرات. يبللني مطر أسود مثل شهوة قديمة أيقظها معول عاشق ذبحته المرايا. جمر يعزف نشيد الجسد، أهمس للا شيء وأشير إلى حجر يسقط في البئر ولا يصل. هل عادت قصائدنا من قلعة الريح؟ وهل قفزت الأسماك الملونة من أكواريوم أكثر اتساعا من البحر إلى الشرك المنصوب لعزلتنا؟ هناك حيث البحر مستخبا في تفاصيلك، حيث الحب يطفو مرتجفا على شهقات أصابعنا. أنا ثوب كالأحلام النائمة، جسد يفيض أنهارا وسواحل، يحرقني المد والجزر، ومزاجك المسطح على رمال متحركة. ماذا لو عبرنا بحيرة الذئاب إلى الشجرة المحرمة، وصحونا على حلم في زمن محنط، وهذه آخر فراشات بلا أثر، قبل أن تحملني المواكب، قبل أن يبدأني الاغتيال. لا أحد غيرك يعيد للخيول قافية الرمال، يزرعني كنت في واد غير ذي زرع. هل قلت أحبك؟ هل قلت لا قافلة ترحل إلى تراب دون نبعك؟ ماذا أو ما معنى قصائدنا إن غربتنا حروف بلا ضحكات، وسكنتنا تراتيل الهداية؟ لو تعطرنا بطيب الغجريات. هل كنا خلقنا حكمة جديدة للعشاق؟ يا طفلة تصلي قبل الولادة بقليل، ثم تضيع في تشابه الخطرات المضيئة. عودي من آخر الزرقة مثل حيرة ريلك المطلوب في الغياب. هذا حبيبك لم تعد كفه وطنا، وهذه شجرة الحزن توزع سلم الزفرات على جوقة الخاسرين. يا طفلة يملأها الرحيل، أنت من نورت على ضفافه وزينت أعمدة قفل مزاجي. عودي من ثنايا الحجر ولا تكفي عن الطواف، لا تكفي عن الطواف.